أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع हेलो हाँ जी यार ये हो गया एक मिनट وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया। وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.